إيماننا بلبنان كبير وموعودين بأيام أحلى. شو حلو تقطع قدام قصر بيت الدين وتعرف في حدا رح يسكنه هيدي الصيفية. نحن خلينا بالأكل وخلي النهار يبلش. مرحبا. شو حلوة الريحة عندكم. يا هلا. أنا ونعيش قصة غرام. اهلا وسهلا. شو بدك دوقني؟ بدك ايه؟ بدك ايه؟ والله هالزعتر شكلها طيب. بدك تصير مدمن بس لما تاكل من هي عندنا. الفكرة إنه عجينة عجينة الخبزة هي مثل ذاتها. ما هي بتفوت على الفرن. مضبوط. وهذا الفرن سخر من تحت وسخر من فوق، هذا الفرن عمره شي 50 60 سنة. الجو عندكم بعقد، انت وخيك الريحه، بس انا لازم امشي. رح اخذ منقوشه معي. حلو احساسها. اهلا وسهلا فيك. وحده زعتر وحدة كشك. وحده كشك. أنا ميرسي أشوفك كتير، دايماً بس. وانا اكيد راجع. اهلا وسهلا فيك. قالوا لي انه تصير مدمن. يلا كمان ناطرني. كمان أنطونين فوت من الساعة. محمية أرز الشوف هي أكيد المنتوجات، بس أنتم أكثر بكثير من هيك، خبرنا شوي شو بتعملوا؟ بالمنطقة الشوف هي كثير منطقة غنية بالخدمات السياحة الريفية، كانت كل خدمة موجودة لحالها، ساعدونا لحتى نشبك الخدمات ببعضهم، صار فيهم الزوار يجوا ياخذوا باكج كامل من الصبح للعشية، بيتمتعوا بالشوف بالمحمية وبالمحيط الحدا عبر رزم سياحية، وساعدونا لحتى نمكن هالمعلومات عبر الكمبيوتر ونوثق الزوار اللي بيجوا على المحمية. لازم كل واحد يجي هذا الويك اند يجيب عائلته، بيوصل عندكم الساعة 8 على بكره وانتم بتهتموا فيه كل النهار. أكيد، وهيدا الجيد بيقول لك شو تعمل هون. هيدا الجيد رح توزعوه للكل، واكيد انا اول ما رح ارجع رح استعمله. أكيد. مرحبا يا صباح. اهلا يا اهلا يا اهلا أهلاً كيفك؟ وسهلا. اهلا وسهلا بك. برد عندكم، برد كثير عندكم. لسه بندفيك وحرارتنا الله بتدفيك. معاصر الشوف لازم واحد يوقف عندك. اجباري خبير إجباري. الأعشاب. يعني اللي بيجي على منطقة الجبل وما بيجي لعند الدكتور شامل عزام كأنه ما اجى على كل الجبل. مثلا شو عندك؟ عندي دواء لإعادة الذاكرة، للتضعيف، للرجيم، بيعطيك عدم قابلية للأكل، لا هيدا هيدي بالضبط. مهمته. بلاها. بس نتيجته كثير فظيعة. طيب شو بدك ما عادش تروح؟ بدك اياني من هون يعني خلص زبلت. بالعكس انت ما خليني شوف، كفي. انا معك. خليني كفي الله يخليك. يلا انا معك. ما خلصتش. اكلنا بهدل على الصبح. لا لا هذه لكن رح اخذ معي واحد نسيان ايه وواحد فيك هيدا تاكل قد ما برد. بدك ومسكن للسرطان. ايه عظيم. في شي لمرتها توقف تحكي؟ ايه اسا تفضل للروقات الترويقه اللي انت بتحبها. يلا. علموني البيتيه. اكتشافتنا الاكل الطيب بهالبلد العظيم تاخدنا اليوم على ضيعه بالشوف. مشوار باتر ببلش هلا. مرحبا. اهلا وسهلا، انا تربية تفضل. وحده ما بتأديني، معروف عني باكل كثير. عارفين عن حالك وشو بدك تدوقيني؟ اهلا وسهلا فيك، فرن الادهم فضه فارس. تفضل، اسا بنعمل منقوشه زعتر من ضيفك اياها ولبنه وقوارمه. زعتر على الفرن وزعتر على الصاج ولبنه بقوارمه. اهلا وسهلا فيك، يلا انا شرفت. جاهز. زعتر فرن، زعتر صاج، لبنه بقوارمه. منقوشه كيف ما كانت بتعقد. قصة هالمنقوشه شغله كبيره. الله. تاكل العقل. قرشة خفيفة، زعتر منيح، زيتاتها منيح. ومنقوشة الفرن تجي قطرة. روعة من الروعات. بس أنا تربيتين ما بقدوني، رح كفي بقولوا تالتة ثابتة. ناكل اللبنة ومنكفي على تالت محل. عم أنيس، نعم. خبرني عن الصابون، كيف بتبلش وكيف بتخلص؟ بنبلش بالصابون. من عشية بنحط الماء، تنكتين ماء، تنكتين زيت زيتون، وبتجيب قطرون تحط له كمية القطرون اللي لازمة له، وبتخمره بتحرته،
بتخمره بتغطيه للصبح، وبتريحوا على الصبح. بتريحه لتاني يوم الصبح. تاني يوم الصبح بدك مع وجه الضوء قبل الضوء حسب بدك 5 ساعات 6 ساعات 7 ساعات على النار، طبخ وبتحركه وبتبرمه. بنزيد له الغار. ايه، والغار بيكون مغلي لحاله، بعدين بتزيد له الغار، بتصفي الغار على الصابون، وبنروح على القص. بنروح على القص. يلا حطيناهم على هالطاوله، نشفناهم. نشفنهم لتاني بدنا يوم، نبلش نقص. بدهم يوم لينشفوا، بس ينشفوا بيجي انا ببرمهم بالنقش تبعه في الوجه، يعني بكون مغربل. كيف بنقص؟ هيدي هيك، هيدي الشريط حديد هيدي الشريط حديد وبتشده من عندك. بتشده. رح اخذ هيدي، رح اتحمم فيها اليوم عشيه الواحد ورح احس فرق. كل واحد له له كادو. ما في منك. اهلا وسهلا فيكم. اهلا وسهلا. يلا باي. لك شو لوين بقى؟ بدي كفي النهار. اما تعال اقول لك لسه بتشربوا قهوه. اهلين الثالثة ثابتة بس. يا اهلا وسهلا اهلا وسهلا. عم عادل كيفك؟ حبيب مرحبا. قلبي حبيب قلبي تفضل. عن جد يعني شو بدي اقول لك، ميرسي. يا أهلا وسهلا شو فيك. محضر لي اليوم؟ كل شيء شو بدك لعيونك. لبنه مكعزله. ايوه هي شو دخلك؟ هذا كشك. هي كبر؟ الكبر. منقوش لكن بيروت عنا مثل المعجنات مبينه. وشو عنا هون؟ لبنه قورمه، لبنه بقورمه. بطاطا قورمه، بطاطا قورمه. فرفحين، فرفحين يعني بقلي. بقلي، يلا زيتون. بنسخن؟ سخن بدي بدك. اعمل انا فران اليوم. هيك تمشي الحال. وحده بقلي، وحده قورمه ولبنه، وحده قورمه. انت ارتاح تروي علي. قديش حلو كيف كل ضيعه بلبنان عندها تسميتها وعندها طريقه. صح. حتى الخبزه عندكم غير. والفرفحين اللي نحن بنسميها بقلي ايوه هي بقلي. بتفرفح القلب عندكم. رح دوق اللبنه اللي هي وحده من اطيب الاشياء العالم خلقها. حص زيتون كمان. زيت زيتون، زيتونه وكفي برده. ايوه بشكرك. حبيب قلبي موفق. خليك بصحتك. حبيب قلبي خلي لنا اياك. نحن عندنا زراعة الزيتون بالبيت كثير متطورة اليوم. كنا بنعاني من بعض مشاكل قديمة المزارع، قدرنا نستعمل الشغلات الحديثة بمساعدة بعض جهات المانحة. معقول انا اتعلم كيف بيقطفوا زيتون؟ هلا بنشوف على الارض بنستعمل نحن وياك نشتغل يلا. اخ رضا، تعال خبرنا عن الزيتون. يعطيكم العافيه يا شباب. مرحبا اخ رضا، اهلا وسهلا كيفك؟ فيكم. خبرنا عن الزيتون بضيعتكم. زيتون هاي ثمره اشتغلنا فيها ضيعتنا اول درجه. كنا نكسر زيتونه نعطبها، قلنا ما عادش تحملي، ما عادش تأديها ولا مره. بهذه الطريقه الفنيه الجديده صار عندنا تحول من الفراطه، من القضيب اللي هو فراط بكسر زيتون لفراطه آلية. صار في عندنا توفير باليد العامله بنسبه 50%. صار في عندنا تقنيات نستعمل قناص البلاستيك لنحافظ على ثمره الزيتون مثل ما هي بدون عفونه. اهم شيء انه الزيتون ساعه اللي بيظهر من عندك دغري يروح على العصر مباشره على العصر من نص ساعه. وبنشجع على المعاصر الحديثه. فينا نتعلموا نشوف كيف بتصير القصص. بنشجعك. خي وين شو انتم حتطولونا بدكم شوي على الزيتونات حتكسروا فيهم يا خي. هلا بدنا نطلع من الزيتون. عندنا مشروع افوكادو، زراعه افوكادو بالضيعه. افوكادو ببيتر؟ ببيتر رح يصير عندنا. بدنا نروح سوا نشوف يلا الافوكادو. نروح. هاي الخطوة كان بدها دراسة وكان فيها تأني وكان فيها تردد بالمرحلة الأولى، ولكن توفقنا نحن بفريق اللي خلانا نتشجع ويكون في عنا حب للأفوكا مضاعف بهذا الموضوع. من 10 شجرات اليوم كم واحدة بشوفهم؟ هلا هون بتشوف 265 شجرة هون بالحقل هي. وإن شاء الله بزيد. ايه بالحقل هي في 265 بس بالحقول الزارعين لحد هلا في فوق ال 1500. انت يا اخي بخبروني عنك بتحب كثير الاكل والشرب وذويق، فانا هلا رح ذوقك افوكادو
على كاس عرقنا. الله روعه. هيك بنكون نحن عملنا واجباتنا يعني يلا مع حضرتك مشينا. الطيبين الكرام. مرحبا، اهلا وسهلا. وبارمتي عندكم بالضيعه بتكفي على المكترات. بونجور مدام، خبروني شوي شو بتعملوا؟ كم سنه صار لكم مبلشين؟ صرنا حوالي 25 30 سنه نعمل مقطرات على انواعها، يعني كل الاعشاب يلي الزيتيه بنقطرها بنسويها مي مقطره لهالاعشاب. شو عنا احتمالات؟ طبعاً الخزامه، لافوند، الخزامه، الطيور، مزاهر، موارد. بيت كمال فؤاد خطار. صرتوا تعرفوا اذا عايزين مكترات شغل بيت شغلكم لاكثر من 25 سنه. بشكركم. رح كفي بارمتي قبل ما تعتم بهالشتاء، عم تعتم بكير. باي. وببيتر في سوق بيتر كمية محلات. رح نعمل 3 وقفات. أولها شنكليش الحقني. مرحبا. اهلا شباب، هلا كيفك؟ بالصحة، اهلا وسهلا. قالوا لي الشنكليش عندك. هي وصلت لعنا على خبرني شوي أكثر. الله يخليك. نحن شنكليش منتج بلدي منزلي، مش معامل. لبنة وجبنة مخلوطين. لبنة وجبنة مع شوية بهارات وتطيبة طيبة. بهارات. وزعتر بنلت بالاخر بزعتر بصير هيك، او بحر اللي بده حر زياده بصير هيك. وبعدين الخلطة الشهيرة مع معنا خلطة شهيرة. ايوه. وبصل وعدة. ايوه، بيتقدم بالمطاعم، بيتقدم على السفرة اللبنانية. بدنا ندوق. وسحر مميز، معلوم بدك تدوق. تفضل، اهلا وسهلا. روعة. اهلا وسهلا فيك. منه حد ابدا، طيب كثير. ايه. قديش بيضاين؟ بضاين اكثر من شهر انه بالبراد عادي، بس بدون ما تحط له غطا نايلون او شيء، لانه المي اللي فيه بصير يعفن. وكفي نهاري. اوه اهلا وسهلا فيكم، يعطيكم العافية. شرفتونا. يعطيكم العافيه. مرحبا ست نجوى. يا هلا، اهلا وسهلا فيكم ببادر بضيعتكم وعند اهلكم. خبرينا اكثر شو عم نعمل. منتجات بيتيه، شغل بيت، شغله كبيس، مكدوس، لوب بجوز مع فلافله، مكدوس خيار، كبيس خيار، مقتي، كوكتيل. شغل بيت مزبوط. شغل بيت مزبوط، يعني بتاكل شيء طبيعي 100%. ميرسي. اهلا وسهلا فيكم. وهيدي للبيت. لا، في غيرها للبيت هيدي. يلا باي، لازم كفي نهاري. إيه. فكفي برمتي بالسوق وضرب الجوع، صار بدها سندويشه. بيقولوا اطيب سندويشه عند ابو الطيب. مرحبا. يا هلا، انا سيد انطوني، كيف حالك؟ اهلا وسهلا فيك. قالوا لي سندويشات ابو الطيب شغله قصه كبيره حبيب القلب، اهلا وسهلا فيك. وصلت على المحل المناسب يا مين. خبرنا عنك اكثر. صراحه هذا الاسم انا عندي اياه من 30 سنه، مش من اليوم يعني، وكنت مغترب يعني، وبعدين اخذت قرار نهائي اني ارجع على بلدي، على لبنان، وارجع على ضيعتي وطعمي ولاد ضيعتي من اللقمه اللي انا بحبها واللي انا باكلها. برات لبنان تركت وجات على الضيعه، ما فتحت ببيروت. 30 سنه بيروت ما بتعني لي كثير بالنسبه لي انا، لانه انا ضيعتي اهم شيء عندي. انا في جيل كثير كبير خلقوا بغايبتي، وبدي ارجع اتعرف عليهم واعيش معهم وطعميهم اللقمه اللي انا باكلها واللي انا بحبها. يا ريت في منك اكثر، كان هالبلد بالف خير. شو رايك تاكل شيء مشوي على الفحم؟ مشوي على الفحم. اوكي يلا. ابو الطيب مثل اسمه، هو طيب وسندويشاته طيبين. قرشه، لحمه بتعقد، شي خوات، ومشوار بكفي. وين نازلين؟ على الكركي. على الكركي. خبرنا عن اذا حدا بده يعمل عرق بالبيت كيف بيعمل؟ الله. بجيب العنب. عنب اول شيء. اول شيء بجيب عنب. بيقطف العنب بنص ايلول، بيعصر العنب 21 يوم تخمير ببرميل. بعد 21 يوم نكبس العنب، بننزل العصير تبع العنب نحن بس. اوكي. بنحطه بالكركي، بتعصر، بتشيل اول مره، بيطلع عندك سوليسيون سبيرتو، سوليسيون الكول. بعدين بتريحه 8 اشهر. بعد 8 اشهر بتعود. هن زيتون. ال 100 كيلو قديش بيصيروا؟ بصيروا حوالي 20 20 لتر. 20 لتر. وبترجع بالثالث وثالث مره. بترجع ثاني مره وثالث مره، تحط لهم ينسون على دفعتين وبيطلع عندك عرق. من هالكركه اللي عملتها لك، قلت لي استعمال شخصي للاحبه، من شخص طيب مثلك والضحكه على وجهه. هي اول مره بتخلص حلقتنا بهالطريقه. اليوم نخلص حلقه بيتر من عرق
من بيد مز بهالمنظر الحلو وصوت المي عند ناصف يلي ما قبل الا ما يعشينا عنده انه يرجع على بيروت. ان شاء الله تكون الحلقه عجبتكم وبنلتقى مرة الجاي. مشوار كل الضيعه اللبنانيه بكفي.